السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكترو السبتة. إخوان، اليوم لدينا تلفاز سامسونج 37 بوصة. التلفاز نوع LCD. هذا التلفاز مشكله أنه لا يقلع. نوصل الكهرباء، ولكن هذا الليل الأحمر يظل يومض. نوصل الكهرباء لنجرب معا. بسم الله. إخوان انظروا، الليد الأحمر يومض، ولكن التلفاز لا يشتغل. نقرب لكم، أو الليد يومض ولكن لا يقلع. إخوان، هذا هو مشكل التلفاز. سنفتح هذا التلفاز ونحاول إصلاحه إن شاء الله. إخوان، ها هو التلفاز من الداخل. المذر بورد، باور سبلاي، آية تيكو، والانفرتر، انفرتر اللمبات. إخوان، كما تلاحظون هنا، انظروا إلى هذه المكتفات. هذه المكتفات منتفخة. هو اثنان هنا، وواحدة هنا، ها هي، والثالثة هنا، والرابعة هنا، ها هي منتفخة. قبل تغيير هذه المكتفات إن شاء الله نقيس الفولتيات لنتعرف عليها. بسم الله. نوصل التلفاز بالكهرباء ونبدأ بالقياس. إخوان، كما رأيتم في الأول، التلفاز في هذا الليل الأحمر يومض ولكن لا يقلع، متوقف على الليد الحمراء. نقيس إن شاء الله. هنا في الدايود نقيس في باور الستاند باي، نتعرف عليها. انظر، هاي 5 فولت موجودة. يا إخوان، هذه 5 فولت ثابتة لا تتغير. إذن هذه 5 فولت موجودة. نذهب الآن إلى 24 فولت هنا في الانفرتر، في تغذية الانفرتر. نقيسها حتى هي إن شاء الله لنرى معها. هنا 24 فولت. انظروا، تختفي لأن الليد الأحمر يومض. التلفاز يريد الإقلاع ولكن يفشل. انظروا، لأن هذا الباور سبلاي على وضع ستاند باي تكون هذه 24 فولت منعدمة، لا توجد. ولكن عند التشغيل تكون موجودة 24 فولت. إخوان، انظروا، تفشل الإقلاع. إخوان، إن شاء الله سنغير هذه المكتفات هي الأولى إن شاء الله، ونبدأ العمل. نغير هذه المكتفات. إخوان، كما قلت لكم، فيها مكتف فيه 1500 أو 1500 ميكروفاراد على 35 فولت، واثنان من المكتف فيها 1000 ميكرو على 35 فولت، اثنان، وواحدة 470 ميكروفاراد على 35 فولت. نغيرهم إن شاء الله. إخوان، ركبنا المكتفات، ها هي. هنا 1500 ميكروفاراد على 35 فولت، وهنا 2000 ميكروفاراد على 35 فولت، وهنا 470 ميكروفاراد على 35 فولت. إخوان، كانت مركبة هنا 470 على 25. 470 على 25 فولت. أنا أستعمل دائما 35، ليست لدي 25. نجرب الآن.
ونركب ونقيس الفولتيات هل ستكون جيدة أم لا. نتمنى ذلك. ننزع هذا السوكيت لنقيس هنا في الفولتيات، لأن 5 فولت شغالة عادية. المشكل كان في 24 فولت وال 12 فولت. نجرب بسم الله. نذهب مباشرة إلى 24 فولت. موجودة. لا زال المشكل إخوان. لا زال هنا مشكل. تريد الإقلاع ولكن تفشل. هنا توجد حرارة في المعالج. إخوان بعض الأحيان يكون المشكل في هذا المكتفات توجد تحت هذا القزير أو هذا الصافحة. تحت هذه الصافحة توجد مكتفات يكون فيهم مشكل. الآن بدون أن ننزع هذه الصافحة سنسخنها إن شاء الله بمجفف الشعر ونرى. إخوان هو مجفف الشعر. سنسخن هذا المكان لأن هنا توجد تحت أسفل هذا الصفيحة مكتفات. إن سخنا هذه المكتفات واشتغل التلفاز سننزع هذا الصفيحة ونغير المكتفات، وإن لم يشتغل سنبحث في مكان آخر إن شاء الله. نبدأ بسم الله. إخوان نجرب الآن. بسم الله. نقيس الآن في الفولتيات 24 فولت ونرى هل هناك تغيير أم لا. بسم الله. ننتظر. إخوان لا زال المشكل هنا. إخوان سأنتقل إلى مكان آخر إن شاء الله وستروا معي إن شاء الله. نجرب. إخوان سننزع الآن ننزع التيكو، هذا السوكيت التيكو ونرى. نجرب الآن بعدما سخنا هذا المكان ولم يفلح معنا. ننزع التيكو ونجرب حتى هو ربما. بسم الله. نصب الكهرباء. نقيس. بسم الله. إخوان سمعت صوت في السماعات لإقلاع التلفاز. انظروا أي 24 فولت الآن، ولكن سمعت صوت السماعات. الآن ثابتة إخوان. انظروا أي 24 ثابتة لم تتغير. سمعت صوت في السماعات، سماعات التلفاز. ننزع الكابل مرة أخرى. نأخذ الكاميرا في إحدى السماعات هنا. ننتظر. سمعت صوت في الأول إخوان. ننزع مرة أخرى. صوت ضعيف. إخوان عندما نزعت هذا الكابل سمعت صوت السماعات رنين المعروف في السامسونج، ولكن هاي الفولتية ثابتة الآن.
انظر 24 ثابتة الآن. هيا نطفئ التلفاز ونركب سوكيت التيكو مرة أخرى لنتأكد. ركبناه. نركب ننسد التلفاز بالكهرباء ونقيس هنا. انظر تفشل في الإقلاع. إخوان المشكل ربما يكون مشكل عندنا في التيكو. بعدما غيرنا هذه المكتفات انتقلنا إلى المذربورد، والآن سننتقل إلى التيكو لنرى معا. تريد الإقلاع وتفشل. نفتح مكان نفتح ننزع الصافحة على التيكو لنرى إن شاء الله. إن شاء الله يكون خير إخوان. قلب التلفاز في الاتجاه الآخر. الآن هو التيكو. ننزع الصفيحات. إخوان بعدما نزعنا هذه الصفيحة على التيكو أو يوجد هنا اي سي. الاي سي ربما يكون الايس كان ايس 15 أو الايس 19. والآن قبل معرفة الرقم سنتأكد منه هل هو صاحب المشكل أم لا. نضع عليه قليل من الرزينة ونتأكد منه. أيوه ونرى النتيجة. إن كان فيه المشكل ستذوب هذه الرزينة بسرعة فائقة بسرعة. إخوان نوصل التلفاز بالكهرباء بعد ما وضعنا له الرزينة. نقرب الاي سي. انظروا لنشاهد الآن. بسم الله. الآن نوصل التلفاز بالكهرباء. ننتظر حتى يقلع التلفاز. انظروا إخوان، انظروا ماذا وقع لهذه الرزينة. ستعطي نبضة أخرى ويريد الإقلاع. انظروا كدقة القلب. انظروا هاي الآن ستذوب مرة أخرى. ننتظر. عندما يريد التلفاز الإقلاع تدخل هنا الفولتية، ولكن هذا الاي سي هو يعيقها على الإقلاع، يعطي هذا الشكل. إخوان إن شاء الله سننزع هذا الاي سي، إن شاء الله ننزعه ونتعرف على رقمه ونركب واحد آخر في مكانه إن شاء الله. ولكن قبل تركيب نزع هذا الاي سي نعمل تجربة. ننزع السوكيت من المذربورد ونرى هل ستشتعل معنا اللمبات أم لا قبل تركيب الاي سي. الآن ننتظر. وضعنا التلفاز وصلنا بالكهرباء. ننتظر إن شاء الله لنرى. لاحظ هذا الثقب أعطتنا هي شغالة إخوان. انظروا المشكل في هذا الاي سي هو سبب المشكل. ننزعه ونركب آخر في مكانه. إخوان سنترك التيكو في مكانها. ننزع التلفاز من الكهرباء. إخوان ننزع الآن هذا الاي سي كما قلنا. ننتظر حتى يبرد هذا الاي سي ونتعرف على رقمه.
الاي سي او اخوان او ايس 15. نركب ايس اخر في مكانه ان شاء الله ونرى النتيجة. هنا هو الاي سي. ايس 15. نركب الآن ونرى النتيجة، إن شاء الله يكون خير. والآن سنتفقد الأرجل ونعيد تلحيمه إن شاء الله بالكاوية.
إخوان الأي سي هو مركب الحمد لله. يعني إخوان سنجرب إن شاء الله التلفاز ونرى النتيجة. هو الأي سي. نجرب الآن إن شاء الله. نركب الآن إخوان السوكت المكاني ونجرب. بسم الله. نوصل التلفاز بكهرباء ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. اشتغلت الحمد لله. نقلب التلفاز نرى الصورة. الحمد لله يا إخوان هي شغالة. سأقلب التلفاز وقف. هنا هو شغال الحمد لله. كما رأيتم يا إخوان المشكل كان في المكتفات هي الأولى، وغيرنا المكتفات ولم يشتغل، ظل نفس المشكل يا إخوان، ظل فيه نفس المشكل. هو المني ظل نفس المشكل حتى غيرنا الأي سي ثم اشتغل التلفاز والحمد لله. دائما إخوان كما أقول لكم يجب اتباع المشكل أو العطب خطوة بخطوة. نبدأ بالباور سبلاي ثم نذهب نتتبع الفولتيات ونبحث حتى نجد المشكل أين هو. شغال الحمد لله. إخوان إلى هنا وصلنا إلى النهاية، وإلى درس آخر إن شاء الله.